يا هلا والله. الحين في ناس ما أدري زعلت أو تحست من موضوع إني يوم باركت صندوق الاستثمار العامة وباركت إن هذه الصفقة هذه مدعومة من الدولة، ما في شك. مو معناتها إني أنا أنتقد أو شيء، بالعكس أنا مبسوط على الصفقة إن جت، إنك توقيع مع كريستيانو رونالدو. هذا شيء ترى مو شيء مو بسهل. لاعب بحجم كريستيانو هذا بالعكس بيفتح مجال لاعبين آخرين، لاعبين كبار راح يجون لدورينا. بالعكس هذه من ناحية إعلاميا، من ناحية التسويق راح يكون بيشمل على جميع الأندية. وتغريدة الأمير وزير الرياضة واضحة إن هذا دعم من الدولة ودعم من الوزارة، وقال إن فيه لاعبين آخرين راح يجون لندن. بس للمعلومية ترى اللي فتح المجال للتفاوض مع كريستيانو رونالدو هو الهلال هو أول نادي سعودي تفاوض مع كريستيانو، بس بسبب الإيقاف الهلال هي اللي، ولا كان كريستيانو مع الهلال. بس نقول يمكنها خيرة إن شاء الله، بيجي الهلال إن شاء الله ميسي. على العموم الآن أنا متأكد 200% الإعلان التسويق لنا راح يرتفع، المشاهدات راح ترتفع بشكل مو طبيعي. أكيد اللاعب يكفي اللاعب تغريدة اللاعب حط إنه راح للنادي النصر السعودي، متابعينه كم في الانستغرام 525 مليون، في تويتر 106 مليون. هذا شيء مو طبيعي، غير القنوات، غير راح يجونك هنا صحف، راح يجونك صحف أجنبية راح تتابع دورينا. شيء مو بسهل. يعني شوف الآن في ناس كثير تسافر تروح تتابع كريستيانو، مباريات كريستيانو من العالم. يعني هذا معناته أنه راح يجوك جمهور أجنبي من محبي كريستيانو يجون يحضرون، غير الصحف. يعني أنا متأكد الآن في صحف خلاص بتحط مندوب لها في السعودية، راح يجون. يمكن صحف راح تفتح لها مكاتب هنا في الرياض عشان يتابعون كريستيانو ويجيبون أخبار كريستيانو رونالدو. ترى هذا مو بسهل. الآن واللي سمعت الآن إن كريستيانو عرض على النادي النصر اسم لاعب لازم تجيبونه، ووافق النصر والآن بدأ يتفاوض معه. هذا برضو لا أنا أقول لك من الآن دورينا راح ترتفع أسهمه بشكل كبير. الحكومة والدولة ما راح تقصر، بالعكس هذا الهدف الآن، أن دورينا يصير من الدوريات الكبرى. ما تدري بكرة يصير ديربي الأرض، هلال ونصر، ميسي كريستيانو، ما ندري. يعني حتى تقول لي هلالي، أنا هلالي، تعرفين أني أنا هلالي، بس فعلا صفقة يعني صفقة قوية من صالح الدوري السعودي بشكل عام. الصفقة مو فقط لصالح النصر. يعني الآن لو تفاوض لاعب خلاص كل اللاعبين يعرفون الدوري السعودي، كل لاعبين العالم الآن عشان كريستيانو موجود. يعني بيروح يكون تفاوضك مع اللاعبين بيكون سهل، هذا بشكل طبيعي. حد ينجح ما ينجح يعني ما عليك، يعني لا حد يقول لي لاعب منتهي. كريستيانو رونالدو يعني شوف أنا من محبين ميسي ولا أحب كريستيانو، بس لو يقدم 30 بس بالمية من مستواه بيكون أفضل من كثير من أجانبنا الموجودين عندنا. خلينا نكون صريحين معليش، حتى لو ما أحبه بس هذا الواقع. على العموم راح ننتظر ونشوف، راح تكون في صفقات كبيرة وقوية جاية، أما في الفترة الشتوية ولا في الصيفية يعني خلاص راح نسمع كل مرة اسم لاعب كبير. لا طاري اني تكلمت الآن عن الكورة، بتكلم ان في كذا واحد راسلني وقاعد يسألني عن موضوع دكتور يحيى الشريف، رئيس غرفة فض المنازعات. صراحة شيء مخجل جدا اللي قاعد يصير. تخيل رئيس كلامه أمس، تصريحه كلام كبير لازم ما يعدي. يعني رئيس أو على رأس الهرم الرياضي عندنا لازم ما يعدي هذا الكلام. من جد الكلام اللي قاله كلام خطير جدا.
شاء الله كان أكبر المتضررين هو الهلال، وإن شاء الله تحل هالمشكلة قبل المشاركة في كأس العالم للأندية ويسمح للهلال التسجيل. بس هذا رأيي أنا.